السلام عليكم إخوتي المغاربة. بغيت نهضر معاكم من القلب على بلادنا وعلى المستقبل اللي كلنا باغيينو يكون حسن. راه عيينا من الكلام، من الوعود اللي ما كتطبقش، ومن التباهي بالشعارات الخاوية. اليوم اللي خاصنا نفهموه مزيان هو أن التغيير ما كيجيش غير بالهضرة. التغيير كيبدا بالعقل، بالوعي، وبالاختيارات اللي كنديرو كل نهار. إيوا شنو خاصنا دابا؟ خاصنا نكونوا شعب كيعرف يختار، كيعرف فين يحط فلوسه وفين يحط وقته. ماشي معقول نبقاو نشوفوا الاسعار طالعه والخدمات ناقصه وحنا ساكتين. ماشي معقول نشوفوا المهرجانات كتصرف عليها الملايين وفي المقابل المدارس مهدومه والمستشفيات عامرة بالمآسي. بغيت نقول لكم راه التغيير ما كيجيش بالسب ولا بالغضب الخاوي. كاين حل بسيط ولكن قوي بزاف: المقاطعه. ماشي ضروري نقاطعوا كل شيء، ولكن نقاطعوا الرداءه، نقاطعوا التافه واللي كيستخف عقول ولادنا واللي كيدير من الفن وسيلة للاهانه ماشي للرقي. الفن راه زوين الا كان هادف. المهرجانات راه مزيانه الا كانت كتخدم العلم والتكنولوجيا والابداع والهوية المغربية. الرياضة زوينة الا كانت كتكون شباب قوي في العقل والجسد، ماشي غير في التصاور واللايكات. بغينا تعليم حقيقي اللي خرج شباب قادر يخترع ويخدم ويطور بلادنا. بغينا صحة في المستوى بلا محسوبيه ولا ذل. بغينا شغل يحفظ الكرامة واجور عادلة كتساوي التعب والجهد. بغينا اعلام نظيف يعطينا المعرفة ماشي التفاهه. بغينا مغرب كيبني ولادو بالوعي ماشي بالتخدير. وخليني نقولها بوضوح، راه التغيير ما غاديش يجي من الفوق، راه كيبدا من كل واحد فينا، من الطريقة اللي كنتعاملوا بها، من كيفاش كنصرفوا، من شنو كنتابعوا، ومن شنو كنساندو. كل درهم كتصرفو هو تصويت، كل محتوى كتفرج فيه هو رسالة. اختار تكون واعي، اختار تكون جزء من الحل ماشي جزء من المشكل. ما تبقاش غير كتشكي، دير حاجة ولو صغيرة. عاون مبادرة شبابية في الحومة ديالك، تشارك في جمعية، ولا على الأقل قاطع التفاهة وساند الجودة. شارك في الانتخابات ونصح الناس يشاركوا وما يطمعوش في منتخب باغي يرشيهم باش ينجح ويدوز عليهم 5 سنين ديال السرقة والفساد. علم ولدك القراءة والعقل والأخلاق والدين، ماشي غير التباهي واللباس. قرا، تعلم، كون فضولي في المعرفة، وخلي المغرب يشوف فيك الامل اللي خاصو يشوفو من زمان. راه بلادنا ما خاصهاش بزاف باش تولي من بين الدول اللي كيتضرب بها المثل، غير شوية ديال النظام وشوية ديال الغيرة وشوية ديال الخدمة بالنية الصافيه. راه حنا عندنا التاريخ وعندنا الذكاء وعندنا الروح، خاص غير نحطوا اليد في اليد ونتفقوا نبنيو بلادنا بجد، ماشي بتصفيق المهرجانات والشيخات. المغرب ما خاصاش الموسيقى والكمانجه والتفاهه، خاصو التكنولوجيا والعلم اللي كتصنع المستقبل. خاصو شباب واعي وبنات مثقفات وامهات واباء كيغرسوا في جيل الغد قيم ديال العلم والعمل والكرامه. في النهاية الرسالة بسيطه: ما تبقاش غير كتفرج وشارك في التغيير. بدا بنفسك وغير المحيط ديالك وغادي تشوف النتيجه. المغرب ما غاديش يتبدل بوحدو، المغرب غادي يتبدل بينا كاملين، كل واحد من الموقع ديالو، بالايمان وبالوعي وبالعمل. الله يهدي الجميع لما فيه الخير، والله يعاون كل واحد باغي يشوف بلادنا واقفة شامخة نظيفة قويه.